ها هي الوصفة تاعنا اللي رايحين نديرو نهار اليوم، كروكي. هي عجينه وحده، واش هي من الفوق هذه زي وهذه زي وهذا مكان. هيا نروحو نشوفو كيف نديروهم. هيا بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نديرو مع بعضنا شوية تاع كروكي، سخفنا عليه وخلصنا الكاطو وما لقيناش باه نتقهواو، قلت استنى ندير لهم شوية تاع كروكي. نبداو على بركة الله، صليوا على النبي والصلاة والسلام عليه. ها صليوا على النبي البنات. والحاجة المليحه اللي ديروها راكم تصليو في les commentaires هكذا باه نعرف قيمة البنات اللي يتبعوا فيا واللي يشوفوني واللي هكذا باه نعرف احباب رسول الله. ها درت 4 حبات تاع البيض، نديرو معاهم شوية تاع القارص. مانيش حابة ندير la vanille، قلت ندير قارص خير. نحب انايا ال goût تاع القارص في الكاطو هذا تاع المحقن، ونحبو في الكروكي. كان جامد في la glace، كثرش القطع عندي تاني الاخر نزيد نحط منه شوية. البنات ردوا في la glace برك، ما تقلقوش، ردوا برك باه ما يطلقش روحو، يطلق روحو يفسد لي. نديرو كاس تاع السكر، علاه على خاطرهم 4 عظمات. الكاس هذا تقريبا كاس ونص بهذاك، وينو بس نجبده لكم نعته لكم. كيسان هذوك اللي متعودين نكيلو بيهم اللي هما هادو بهذا، هذا يدير كاس ونص مع هذا. اني كيلتهم البنات، ها كاس ونص. نزيدو نديرو به الزيت ثاني كذلك هكاك، بعد نحطو الزيت. ها نديرو شوية السكس ونزيدو نحطو شي اللي مازال. كيما على بالكم ال batteur تاعي انايا هذا، ها بما نقلقكمش بالواحد برك بال batteur. كوما نجي ندير انايا بهذا القارص هذا تاع l'arôme تاع القارص هذه تظهر تخلص. ما اليوم وجدت لها اي بزاف بزاف. هاي عندي هذه، هاي شريتها جديدة. نزيدو مغرفه المعجون البنات، ديروا مغرفه المعجون. هذا المعجون تاع كيف يسميوه، حنا في الشرق هنايا نقولوا المرحوم، في بلايص خلاف والله ما نكذب عليكم، والله ما على بالي كيف يسميوه في بلايص خلاف. او يجيو مرسوات صغار المرحوم، ها كما قالها بني ولد عمو تاع الدلاع، خي كاين الدلاع وكاين المرحوم. دركا هكذا باه تفهموا مليح. ها نحطوهم مغرفه منه، نزيد شوية. ها هذا مخدوم هنا في الدار. نزيد البنات سمحوا لي باك نزيد نحط نضرب شوية بال batteur ونولي ليكم باه نحطوا الزيت مع بعضنا. ها سنة نحط قدامكم. ها كيما حطينا السكر عمرتو اللقط. البنات دوكا واش نديرو؟ دركا نديرو مع بعضنا قيمة 4 مغارف تاع النشا، نديرو النشا. زوج، هاهم 3، وهاهم 4. الاخرى هذه شوية ماشي مليانة. ها نزيدو نديرو الخميره. ندير الباكي. نزيدو نحطو شوية تاع الفرينة كسا نخلطو هادو صايمينهم، نخلط هادو برك يدخل النشا هذاك مع الخميره. الكوشة تاعكم بقطوها، خليوها تسخن كي تبداو تخدموا. ديروا الكوشة تاعكم حطوها تسخن. شفتوا المرصوبات تاع المعجون تاع المرحومة؟ انا ما نشتيش نرحي، نشتي هكذا كيقعد كيما ثاني المعجون تاع التشينا اللي العرب يتفرجون فينا، المعجون تاع البرتقال. نزيدو نحطو الفرينة، نحطو الفرينة كي تتلم هاك على بالكم. هاو البنات نديرو شوية تاع الزيت في يدينا باه نلموه، يبقاوش يدينا يلصقوا. نخليوه على جهة، نجيب البلاطو نجي. ها هي البنات، حطها في البلاطو. نزيدو نديرو وحده خلاف، ديروهمش كبار بزاف يجيو ملاح برك. اللي ما تعرفش دير هكذا فوق الواحد دير في البلاطو فوق ال potager هكا، دير في البلاطو. كل وحده تخدم خدمتها كيما تعرف، اللي تجيك سهلة ديريها. نزيدو وحده، جاتني صغيرة نزيدها شوية دابا، ما جاتش قد الاخرين. ها عدلوهم كي تحطوهم في البلاطو راهم يطلقوا رواحهم، شفتوا زعما طلقوا رواحهم. زيدوا نتوما عدلوهم شوية على les traces تاع اليدين برك تاع صباعنا. الله يعاونوا هادو حيد هادو على الكيف. نديرو لها ندهنوها. راني حطيت حبه تاع البيض وحطيت شوية تاع قهوة. الحليب الصباح مع الولاد دركا القراية الصباح même العشية هكا. حبيت نديرو في رمضان ساعة يا بناتي والله ما لحقني الوقت، جرينا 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 الحمد لله اللي زادونا النهار هذاك، والله الحمد لله يا والله كون ما زادولناش النهار هذاك ايا وقسما بالله غير تبهديله. هيا ها درت لها نزيدو نعاودو دهنه خفيفة برك على les traces هادو تاع la fourchette. هذوك انا نحطو في الكوشة كي يطيب هاني نتلاقاو. البنات هذا البلاط الثاني، ها هو البلاط الثاني هذا يبانش مليح. هذا البلاط الثاني الاخر درناه بالبيض وهذا نديروه بالكاكاو. نحطو لهم غير تاع الكاكاو، ما تكثروش البنات. دقيقة برك نشوف الكوشة. شوفوا قدماه نحطو ونشوفوا. استنى دقيقة برك شوفوا شي هذا. شفتوا مغربلو، استنى مغربلو خير في الصفايه، عجبنيش مزيان اللي شفتو. هذا شريناه غير في عيد الفطر هكا خير. علاه نكره البنات انا تاع الميزان هذاك، يحوموا بزاف رايحين جايين وهما حاطينه في الشكاير هكاك. والله على هادي ما نحبوش. حتى انا رحت شريت كمية كبيرة. المهم عندنا باه نصفيو ها هو نشوفوا معاه. تحبوا تزيدوا هنايا شوية تاع الحليب زيدوا الحليب. انا تاعي ما راحش شوية في الكحله، راح في الماغو. نشوف برك دقيقة. يزيد يكلحني برك، لازم نعسوه. البنات جاني شوية خاطر، نزيد له شوية مغرفه برك تاع الحليب هكا برك. هاني زدت لهم غير غرفة تاع حليب وندهن ونشوف. ندهن ونشوف، عيني هي ميزاني ما خلطتهاش مليح الحليب. قاعدين تشوفوا فيه، ندير لكم اللي مقابلينكم باه تشوفوا. حنا هذا ال potager هذا كرهنا منهم الحوايج هادو، ما لقينا وين نحطوهم، les placards ما يهزوش، لمينا ما لقينا ما نلمو فيهم. ها مليح. نبدلو نديرو شي هكا، وهذا كان ندهنو بالمعجون البنات، وندير له noix de coco من الفوق. اللي عندها الكاوكاو دير الكاوكاو. انا نهضر la vérité، ما عنديش الكاوكاو، خلص لي ما زدتش شريت الحق. نعت لكم وحده برك باه نطلع لي الكوشة. ها كي ديروه شوفوا البنات هكا برك، شتوه ها هكا برك. اها كاينين بلايص ما تقاسوش. نشوف الاخر اللي كان طابلي ونولي لكم. ها هو البنات الاولى وطاب، نقصوهم بعضنا. بسم الله. والله انا نشتيه surtout كي يعود sec هكا، والله مليح. يعني نخمم نديرلو المعجون من فوق ولا نخليه هكا. البنات اللي يحب يزيد يحمروا مع الجناب يحمروا. انا نشتيه هكا. ها كي تحبوا تحمروه، ها كيف تقلبوه. اللي صغار مساكن هادو البنات، ها هي تحركتو شتو، قلبوه هكا، حمروه هاد الجهة، بقطوا لي من الفوق، تحمروا لكم الجهة هادي، قلبوه كامل الحبات. انا نعت لكم حبه برك، حمروا كامل من الفوق، ومن بعد زيدوا عاودوا قلبوه، زيد تحمر على ال côté الاخر الجهة اللي منا، زيد تحمر الجهة اللي منا. هذا اللي في الحرف جا احمر هكذا، مالا اللي منا في النص ما نعرف كيفاه. شتوه ها كيفاه ديروا له تحمروه. انا مانيش حابة نحمرو، خليه هك. هاني غلطت انا، شتوه ما تغلطوش الغلطة تاعي. كنا ندهنتو السع وقسمتو. بس نزيد نشوف هذا اللي في النص معاكم. نشوف برك اللي في الكوشة مزيان. او مليح اللي في النص، اللي في النص مليح. ندهنو. ها شوف. دهنوه هو سخون. اللي عندها الكاوكاو دير الكاوكاو. انا ما عنديش، قلت لكم قبيل عندي الكاوكاو، هي عندي هذا ندير noix de coco. بالك الزوج هادو ما نديرهمش، خاطر كاينين ولادي انايا والله يا ولادي كل واحد في دار وحده وتربيه وحده، وكل واحد كيفاه ياكل. ها محباباتي بنياتي الصغار من 20 سنة وهبط بناتي، ومن 20 سنة وطلع تاني بنياتي حتى نقولوا 30 سنة هادوك خواتاتي. ها محباباتي يا اخي يبانوا برك، يبانوا مليح. ها من الحراير تاع الجزائر واش يديروا، والحمد لله، والحمد لله على هاد النعمة اللي عاطيها لنا ربي، والحمد لله على كل شيء. المهم كي يحط العبد كويس تاع الحليب ويلقى باه يعقبو نقولوا الحمد لله. ماشي بشرط كاطو ولا ماشي طريف تاع كسره، بزاف علينا طريف تاع كسره، وكما يقولوها رانا نستحمدوا ربي ونزيدو. واش راح نقول لكم حباباتي، شهيتكم في الجنة، وبقاو على خير وفي ساعة خلاف وفي وصفه خلاف بربي ان شاء الله. وعاونوني وما تنساوليش ال j'aime هذاك، وما تنساوليش l'abonner. وهذا ما نقول بناتي وحباباتي، بارطاجيو تاني ليكم لحبابكم لصحاباتكم كامل اللي يتفرجوا فيا واللي يحبوا ام اسلام. هذا ما راح نقول لكم. هيا في امان الله، خليتكم على خير وبالسلامه.